Palestine now! Free Palestine! Free Palestine, free Palestine. Haydi! For the children! Free Palestine now! Free Palestine! Free Palestine, free Palestine. Take my money, take my money. You want to kill kids? Get some things in there, kids! بزاف فيكم كيسول شنو وقع في هولندا. كانت البداية عبارة عن كره القدم بين اجاكس امستردام وبين مكابي ديال تل ابيب. تقريبا جاو شي 10000 مناصر ديال مكابي تل ابيب الاسرائيلي الى امستردام وخرجوا بهتافات، يعني 10000 مشجع، كاين اللي من اسرائيل وكاين اللي من دول اوروبية. فاللي وقع هو انهم خرجوا بهتافات صراحه، وكانت هتافات اللي مستفزة شوية، ف ماشي مشكل، خرجت معاهم الشرطة يعني من لوطيل حتى الملعب، خرجوا بهتافات كيف كيديروا اي واحد ولا اي فريق في شي عالم ولا في شي مدينة، ولا كيخرجوا الانصار ديالو كيديروا بهتافات، ولكن كانت هتافات شوية عنصرية. فاللي وقع هو انه من تسالى الماتش تقريبا خسروا بشي 5-0. اللي وقع هو انهم خرجوا بهتافات ضد العرب، والغريب هو انهم كان واحد المنزل ديال واحد المغربي، هذا المغربي كان ديما حاط واحد ال drapeau ديال فلسطين حاطو تما. فاللي وقع هو انه شي مشجعين ديال هاد مكابي طلعوا لذاك ال drapeau هذاك بغاو يحيدوه. فهذاك المغربي بحكم انه كتعرفوا امستردام وكتعرفوا هولندا على انهم الاغلبية مغاربة، يعني بلجيكا، المانيا، هولندا، اسبانيا، الطاليان، تقريبا كاين جالية مغربية بزاف. انا ما فهمت 36 مليون ديالكم اللي حسبتوا هذه المرة. ما المهم اسيدي، قال لك هما حيدوا داك ال drapeau، ما عرفت من خرجوا لهم، كل واحد خرج لهم دوك ولاد الحومه اللي مشى لامستردام مشى لهولندا غيعرف هاد شنو كنقول. خرجوا لهم شي ما عرفوهم مغول، ما عرفوهم بشر، ما عرفوهم كائنات حيه ولا كائنات فضائية ولا كائنات، ما عارفين خرجوا لهم، كل واحد منين خرجوا لهم. حنا ضد العنف كيف ما كان، ولكن واش داك انت البلاصة فيها دوك، اش داك، اش داك اصاحبي، اش داك، اش داك هولنديين ولاقي المشكل مع هادو، وزيد عاد انت من برا اش داك، واش انت جاي حتى لبلاد، بلاد فليو باغي يضربك الرواح، جاي حتى لبلاد وباغي تقرد. ها المغاربة هذا في اي حاجة وقعت في العالم، اي حاجة شي مصيبة وقعت في العالم ولا ضروري تلقى فيها مغربي، ضروري تلقى فيها في اي بلاصة، في اي ما نعرف تلقى ضروري فيها المغاربة. ما غاديش نقول تحية، نقول الله يهديكم اولاد بلادي وصافي. هادشي اللي مفقود، اللي ولاد بلادي، ولاد بلادي مقود.